اهلا اهلا، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه ديالكم تكون طيبه ان شاء الله. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم روتيني في تنظيف غرفه النوم مع بعض الديكورات وشي حويجات جدادين خديتهم للغرفه ديال النوم، غادي نشاركهم معكم ان شاء الله باش هكا نستافدوا كاملين وتاخذوا بعض الافكار اللي كنتمنى يا ربي انها تنال الاعجاب ديالكم. كذلك غادي نشارك معكم كيفاش غادي ننظف المكنه الكهربائيه ديالي وشنو لقيت فيها واحد الشوهه كيف ما تنقولوا. غنشاركها معكم وغنهضر لكم عليها بتفاصيل باش نجاوب على الاسئله ديالكم اللي طرحتوا عليا في اخر فيديو. ما عرفتش واش باقيين عاقلين نهار اللي شاركت معكم هاد التريه هذه، قلت لكم راه هذه التريه الغرفه ديال النوم، ولكن خصني ضروري المعلم اللي غادي يلصق ليا. ومن داك العهد يلاه كتب انني جبتو هاد السيمانه وركبوا ليا وصايب لي شي بريكولات هكا خاصني في الاضاءه. ومهم كنجيب بلومبي، كنجيب تريسيان فيه بلومبي وفيه تريسيان باش كيصايب ليا هنا وهنا. فيما كاين شي بريكول في الدار يعني كيعالجوا ليا. هذه هي التريه اللي كنت خديت ديك المره من اوسكار ديكور، واحد المحل كاين في مدينه سلا اون فاس مع سوق الصالحين. السيد كنتعامل معاه وعنده دي زارتيكل اللي زوينين وحتى الاثمنه عنده يعني راه جد مناسبه. التريه ديالي يلاه كتب انني ركبتها. خدات لي واحد شويه الوقت لان المشكل اللي كان عندي هو انا ما كانش عندي الكروشي فاش غادي تركب التريه، يعني كان ضروري انه يحفر ليها ويرسي ليها البلاصه ديالها مزيان فين غادي تعلق باش ما تطيح، لان فريمون ثقيله واخا كتبان لكم صغيره مي راها ثقيله. الالوان اللي فيها في داك الكريستالات نفسهم اللي عندي في الغرفه ديال النوم، وجاو الغابيل ديال هاد لي ميغوار اولا هاد المرايات الصغار اللي كنت خديت من ايكيا. هذه مده طويله منين يلاه كنت كنصايب الغرفه ديال النوم كنت شريتهم. كانوا يعني كان الثمن ديالهم جد مناسب، شي 150 درهم اولا 130 درهم كنت خديتهم. كان باك كيتباع فيه 10 ديال المرايات بشي 100 وكدا و30، والله ما بقيت عاقله، ولكن لحد الان يعني دابا حاليا ما بقيتش عاقله شحال كيديروا. كيجي المنظر ديالهم زوين. ما بغيتش ندير شي حاجه اللي تكون كبيره اولا مشارجه فوق التيت دولي، لان اون فاس مع التيت دولي عندي واحد لابياج ديال الخشب، دونك باش ما تجينيش البيت هكايا مشارجيه بزاف وفيها بزاف ديال الزواق. حاولت انني ندير ديكور هكا اللي يكون خفيف او ميم طو يجيني في نفس الالوان اللي عندي في الغرفه. نتوما كتشوفوا الالوان اللي عندي. اما بالنسبه لهاد الروتين هذا راني ما بديتوش معكم من الاول البنات. من بعد ما سال السيد ركب ليا التريه، فهو مشى للحمام باش غيركب ليا شي روبينيات. جمع لي مسكين كاع ديك الروينه اللي كانت طايحه في الارض. قلت لي خليني نصايبها، قال لي لا انا درت شغلي خصني نكملو. وشط مسكين كاع داكشي وجمعو. من بعد ما خرج هو انا هزيت هذوك هزيت حيت السلوم لان كان واقف على السلوم، حيت شطبت اسبيريت حيت دوك السدادر من التحت لان ما عنديش رونجمون تحت الناموسيه. هزيت دوك السدادر مسحتهم اسبيريتهم جفيت تحت الناموسيه ورديتها وما رديتش ليها الغشا ديالها باش هكا يدي تهوى لي. غنخليها نهار كامل وهي هكا كتهوى. راكم عارفين المشكل ديال الرطوبه وديال الغمال اللي عندنا هنايا في قنيطره، سورتو حنايا قرابين شي شويه للبحر. يعني ما بديتش معكم روتين من الاول غادي تقولوا لي واش هذا هو التنظيف العميق واش هذا. المهم بزاف ديال التعاليق اللي تلقاهم لتحت، ولكن حيت كاينين شي حويجات اللي ما يمكنليش انني نشاركهم معكم، راه ما كنشاركش معكم كلشي، كنشارك معكم غير الاشياء اللي يمكن ليا اللي كنعرف انكم تقدروا تستافدوا منها وما تسبب ليش انا او يعني في نفس الوقت ما تسببش ليا واحد الاحراج. من بعد ما رديت الناموسيه ديالي لبلاصتها يعني اسبيريت هذاك التيت دولي مزيان بلاسبيراتور، عندي واحد الراس رقيق ما بين الخياطه والخياطه اسبيريت البلاصه اللي كتجمع فيها الغبره. من بعد مسحت هذوك لي طابل دو نوي اللي غادي تسولوني عليهم، فانا خديتهم من ايكيا. صدقوا لي زوينين الحمد لله، واخا تيقولوا السلعه ديال ايكيا كتهرس وداكشي والهضره بزاف. المهم انا الحمد لله ما وقع ليهم حتى شي حاجه، صدقي ليا مزيان. فقط مازال خاصني انني ندير لهم الدجاجات من الفوق، لان الماتيير ديال هاد لي طابل دو نوي وديال الكومود يعني خشينه يعني حرشه، ماشي ليس بحال الام دي اف. هادشي اللي باقي ليا خصني نديرو. خديت واحد البرودوي ماشي خديتو بليتو مي كان عندي ديال لا مارك استونيش، هو ديال الباركي وديال الخشب كيتخلط. كدير واحد الكونتيتي مع سطل ديال الماء اولا واحد الكميه ديال الماء كتمسحي به الارضيه ديال الباركي اولا الخشب. انا ما خلطتوش مع الماء، درت غير بعض القطرات في واحد طورشون ومسحت البلاكار ديالي ومسحت الباب ديالي في واحد
الريحه اللي زوينه كتبقى في القشب، و ميم طون كيعطي واحد البريون للخشب ديالنا. وهكا كنحافظوا عليه، ما كنحاولوا اننا ما نمسحوش بدي برودوي اللي تقدر تكشف لينا الخشب. وكنتوما كتعرفوا لان الخشب ما يمكنناش نمسحوه بدي برودوي ولا الماء، لانه مع الوقت كيبدا يرشا لينا وكيتبدل اللون ديالو. بعض المرات كنحضر خلطات ووصفات منزليه باش كنظف هكايا الخشب اولا كنظف الروبينيات. ولكن الحقيقه هذه مده طويله ما حضرتش الخلطه ديال الخشب، لان عندي هذا البرودوي وتنعكز انني نوجدها. يعني ملي كيكون عندنا شي برودوي واجد فكنعكزوا اننا نديروا الخلطات المنزليه. فاذا كنتم مهتمين خليوها لي في الكومونتير ونشاركها معكم ان شاء الله، ما كاين حتى شي مشكل، لان فريمون كتعطي واحد لابغيونس زوينه للخشب وكتعطيه ريحه زوينه او ميم طون. يعني بمكونات موجوده عندنا غير في المطبخ ديالنا، ما نحتاجوش اننا نشريو شي حاجه اللي غاليه. من بعد ما مسحت البلاكار الباب داك لابياج ديال الخشب، مباشره غادي ندوز باش غادي نمسح الكومود ديالي. هذه اللي قلت لكم خديت من ايكيا. غادي تشوفوا باللي راني جمعت كاع دوك لي بارفان اللي كنت حطيت ديك المره، عاود جمعتهم لان لقيت باللي ولدي كيلعب ليا فيهم. يعني كل مره تلقى واحد البارفان في الصاله، مره مره في الكوزينه، يعني كيلعب ليا بهم. واحد المره كانت غادي طيح لي وحده الترد، دونك جمعت هذاك الشيء. قلت من بعد ان شاء الله ونعاود نستفهم كلهم، جمعتهم وحطيتهم في المجر اللي كيكون قريب ليا. من بعد ما اسبيريت لي كوان صغار اللي تيكونوا في الزليج لتحت، وجيت باش غادي ناسبيري حتى هاد لابياج، لان عندي فيه هادوك الحفيرات اولا هذاك الزواق يعني محفر تما كتجمع ليا الغبره. كان ضروري انني ندوز عليه حتى هو، وخا مسحتو يعني بواحد المنديل. كان ضروري انني ندوز عليه هكايا لاسبيراتور باش تمص ليا ديك الغبره اللي كتكون في القيتات الصغيورين اللي ما يمكنش المنديل اولا اليد انها توصل ليهم. ومن بعد ما دوزت واحد جفيه خليت حتى نشفات الارضيه، عاد جيت رديت لي طابي اللي غادي تسولوني عليهم. فدوك خديتهم من مرجان، هذه مده طويله كانوا دايرين فيهم واحد البروموسيون، خديتهم 200 درهم الوحده. بالنسبه لهاد البوفه فانا جبتها لهنايا باش غادي نبقى نجلس عليها ملي نبغي نهضر في التليفون اولا ملي نبغي نكتب شي حاجه. كنت في الاول كنجلس غير على جناب ديال الناموسيه، وهذه شي حاجه اللي ما مزياناش. فهي فالجلاس على الناموسيه تيخرج عليها كيخلي دوك الرسولات كيخسروا ليها، يعني ما كدوش معنا مده طويله. دونك ضروري كان خاصني انني ندير شي حاجه علاش نجلس، لان ما عنديش لي سباس فاش غادي ندير شي جليسه اولا شي بوفه كبيره. وهذا هو الشكل ديال التريه ديالي من بعد ما مسحتها. غير ما نضيف ديال الدجاج جا المنظر ديالها زوين، واخا باقي ما ركبناش ليها البولات. يلا بوله وحده اللي ركبنا يعني غير سيناها بها. من بعد ان شاء الله نشري ليها البولات وغتولي الاضاءه ديالها احسن. من بعد ما ساليت التخمال ديال لا شومبر، فانا حليت الشراجم وحليت الباب. المهم حليت الشرجم ماشي شراجم، غير شرجم واحد اللي كاين. حليت الشرجم وحليت الباب باش غادي تهوى ليا مزيان، وما غطيتهاش، خليتها باش تفوه يعني يدور الهواء في البيت. قلت ارا نضرب واحد الغسله لهاد لاسبيراتور، لان من نهار خديتها من نهار شريتها ما عمري حيدت لها الفلتر ولا نظفها من الداخل. كنت دائما غير تنخويها وتنعاود نظف بها بشكل عادي. منين جبت هاد الفلتر البنات والله العظيم الا تخلعت بالكميه ديال الغبره وديال الوسخ اللي كانت فيها. ما عرفتش فين كانت مخبيه ديك الغبره كامله. نتوما تشوفوا بلي هاد البلاط كامله عامره بهذيك الغبره وداك الوسخ اللي خرجت من هاد الفلتر هذا. هو بامكان انني نغسلو مباشره، ولكن قلت غادي نحيد ليه بعد الغبره، لان انا كنجبد انا كنمسح بهذيك البروصادون والغبره كتزيد. نتوما تشوفوا بلي كل مره كنمسح النيف ديالي لان الغبره راه طالعه وما تعاتقش. مهم بقيت حتى نظفتو مزيان، لان ما حد الفلتر باقي عامر بالغبره، ما حد لاسبيراتور ما غاديش تبقى تاسبيري لنا مزيان، ما غاديش تبقى تشفط لينا كاول مره. يعني انا هذه لاحظتها شتا، يعني ما بقاش شحال هذه ملي كنت كناسبيري بها كنشوفها بلي كتلصق على الزربيه كتلصق على الارضيه. دابا كتاسبيري ولكن ماشي بحال الاول. ولكن المشكل اللي كان هو ان الفلتر كان عامر. يعني ما تخليوش حتى توصل لهاد الدرجه هذه. خذوا غير بروصادون ونظفوها مزيان من الغبره كل اسبوع او كل اسبوعين ونظفوها، لانني انا كنخدم بها بشكل يومي ما كنحطهاش من يديا. راه معاوناني في كل شيء، في الشراجم في البلاكارات في الارضيه في الزرابي في لي كانابي. الحمد لله وصقات ليا زوينه. كنتو كتقولوا لي
ساره عطينا نيميرو التليفون ديال السيد اللي خديتيها من عنده. راني خليته لكم البنات في داك الفيديو وقيله السابق، خليته لكم في صندوق الوصف، وانا اتصلت به قبل منكم وقلت ليه راه البنات بغاو ايديسون، بغاو بحال ديالي. قال لي راه قريب ان شاء الله غادي يدخلها، ولكن اتصلوا بي باش هكا يعرف بلي راكم بغيتوها ويجيبها لكم ان شاء الله. ما عرفش الثمن واش باقي نفسه او لا تغير، الله اعلم، لان انا ما سولتوش على الثمن. مي انا وصيته انه يجيبها لكم، لان قلت ليه راه البنات بغاو بحال ديالي اللي خديت من عندك. من بعد ما حيدت لها الغبره، فانا غسلت داك الفلتر الاول، ما كيكونش هاز الغبره بزاف. مي الثاني راني غسلته مزيان وحكيته غير بواحد البروصادو، ما نديرو حتى شي مسحوق، انا ما درت حتى شي حاجه، وصافي وخليتهم كيتسقطروا. من بعد ديك البروصادو هذيك غير ديال التنظيف البنات، عندكم يسحب لكم ديال السنان ولا شي حاجه، ما بقيناش كنستعملوها وخليتها غير للتنظيف. غادي نمسح هذيك يعني هاد المكنسه من الداخل باش هذوك الغبره كامله اللي كاينه للداخل فهي تحيد. خديت غير واحد البابي اللي يكون ناشف، كنحيد بعدا الغبره الفوقانيه مزيان، عاد كناخذ واحد الطورشون اللي كيكون فازك شي شويه، وعاود نمسحها مزيان باش اي وسخ اي غبره اي طبعه كتحيد منها وكترجع معايا جديده بحال يلا خديتها. من بعد ما مسحت لاسبيراتور ديالي مزيان وغسلت الفلتر مزيان، فغنغسلو غير لي فلتر. راكم شفتوا ما فيهاش لي بياس بزاف من الداخل اللي نحيرو كيفاش نردوها، سهله في التركاب ديالها وسهله في طريقه النيطواياج ديالها. اما بالنسبه للبلاصه اللي فيها الموتور غير كنمسحوها فقط، ما نقيسوهاش بالماء باش هكا ما يفسدش معنا الموتور ديالها. ودابا من بعد ما غسلتها مزيان وخليتها تسقطر، فانا غنحطها في الشرجن باش هكايا دغيا ينشف معايا الفلتر ديالي ودغيا يتهوى ليا وتنشف لي. يعني خصها تنشف مزيان عاد يمكن لينا نعاود نردها ونخدم بها بشكل عادي. وتنكون هنا وصلت للنهايه ديال لا فيديو ديالي. كنتمنى يا ربي انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم للتشجيع فقط، والاشتراك في القناه لاول مره غادي يشوفها. اما الناس اللي خدامين معايا فكنقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا على الدعم ديالكم وعلى التعليقات ديالكم زوينه. غنخليكم على لقطات من الفيديو السابق، والسلام عليكم الى فيديو اخر باذن الله.